السلام عليكم. هنا في هذا التمرين هذا فيه ما يسمى بفيثاغورس العكسية وفيه حساب المثلثي. غنشوفو كيفاش نديرو غنتعاملو مع هاد الأسئلة هادي. السؤال الأول طلب منا أن نبين أن المثلث أ بي دي قائم الزاوية في أ، مع العلم أن عطاونا في المعطيات بي دي وعطاونا أ بي وعطاونا أ دي. إذا شنو غادي ندير هنا في واحد ألف؟ لاحظوا معايا، غادي ناخد كل مسافة ندير لها أس 2، يعني غندير لها المربع، لأننا لاحظتوا بأن في فيثاغورس المباشرة شنو عندي كل مسافة إذا كانت واحد المسافة اللي هو الوتر أس 2 كيساوي مجموع الضلعين الآخرين اللي مجموعين في الزاوية القائمة، كل واحد أس 2 متساويين، كنقول بأن المثلث قائم الزاوية. أنا غنمشيو بالعكس، غنبداو بالأس 2 ديال كل وحدة ونشوفوا واش وحدة فيهم تساوي المجموع ديال الأخرين. لاحظوا معايا، أنا دايرة بي دي أس 2 تساوي 4 أس 2 اللي كتساوي 16، ثم ناخد أ دي أس 2 تساوي 3 أس 2 اللي كتساوي 9، ثم عندي أ دي أس 2 تساوي جذر 7 أس 2 اللي كتساوي 7. فإلا لاحظتوا معايا بأن دائما أنا فاش نبغي ندير فيثاغورس العكسية كنشوف المسافة الكبيرة واش كتساوي المجموع ديال المسافتين اللي هما صغار. فالمسافة الكبيرة هنايا عندي هي 16 وبقاو جوج صغار اللي هما 9 و 7، نشوف واش المجموع ديالهم كيساوي 16. نعم، إلا درت 7 زائد 9 تعطينا 16، ومنه عندي 16 تساوي 9 زائد 7. 16 اش كيقابلها؟ كيقابلها بي دي أس 2، و9 اش كيقابلها؟ كيقابلها أ بي أس 2، و7 اش كيقابلها؟ كيقابلها أ دي أس 2. هنا شنو كتلاحظ؟ عندك الصيغة ديال فيثاغورس المباشرة، عندك الصيغة ديال فيثاغورس المباشرة كدير هنا فاش كتوصل لهاد الصيغة هادي كتكتبوها منه حسب مبرهنات فيثاغورس العكسية المثلث. لاحظ معايا مزيان، أ بي دي. هنا الحرف اللي متكرر هنا، لاحظوا معايا الحرف المتكرر هو الحرف أ. إذا المثلث أ بي دي قائم الزاوية في الحرف المتكرر في المجموع قائم الزاوية في النقطة أ. فهنا نكون جاوبت على السؤال واحد ألف. ثم في السؤال باء قالوا لي احسب كوس بي وسينوس بي. لاحظوا السؤال ألف كي غنديروا ليه، ركزوا معايا الله يرضي عليكم. لدينا دابا حنا عاد دابا بينا بان هذا قائم الزاويه في أ، ولاحظوا معايا مزيان الزاويه بي هي هذه هي الزاويه بي. فالزاويه بي الضلع المقابل لها هو أ دي، والضلع المحاذي هو أ بي. هذا الضلع المحاذي للزاويه، هذا الضلع المقابل للزاوية، وهذا بطبيعة الحال هو الوتر ديال المثلث. وركزوا معايا باش نمشيو للخاصيات ديالنا. نعلم أن اسمح أنا مشينا هنا، نعلم أن الكوس الزاوية بي هو الضلع المحاذي، لأن يعني الكوسينوس هو الضلع المحاذي على الوتر، الضلع المحاذي على الوتر، يعني الضلع المحاذي على الوتر. على سيدي غنمشي معكم واحدة واحدة. المحاذي هو الضلع أ بي، والوتر هو الضلع بي دي. مشى عطاونا هما في أ بي 3، مشى عطاونا في أ دي جذر 7 اللي هي 3 جذر 7. هنا غنحاول نختصر، منعاودش بحال قبيلات غندير جذر في جذر، هي جذر 7 أس 2 هي 3 جذر 7 على 7. بذلك نكون لقيت الكوس
الكوسينوس ديال الزاوية بي. سينوس بي اش كتساوي؟ الضلع المقابل على الوتر. شنو هو المقابل؟ المقابل هو الضلع مقابل الزاوية هو الضلع دي. شنو هو الوتر؟ هو بي دي. اش كيساوي دي؟ دي كيساوي جذر 7. اش كيساوي بي دي؟ بي دي يساوي 4. عفوا هناك خطأ، غلط. 3 على بي دي اللي هي 4. وهنا جذر 7 على 4 هو الوتر بي دي. صافي. إذا السماح قبيله عطاني غلط هنا جذر 7. متفقين الأبناء ديالي؟ إذا المحاذي على الوتر اللي هو أ بي على بي دي هي 3 على 4. وهنا في السينوس كنديرو المقابل على الوتر اللي هو أ دي على بي دي اللي هو جذر 7 على 4. في السؤال الجيم طلبوا منا قالوا لنا بأن ك هو المسقط العمودي ل أ على ماذا؟ المسقط العمودي ل أ على بي دي. هذا ك المسقط العمودي ل أ على بي دي. شنو قالوا لي هما فاش غنديرو المسقط العمودي؟ قالك حسب اسيدي بي ك متفقين، ومن بعد غنحسبو الطونجونت بي ا ك. إذا السؤال جي السؤال جي باش نحسبو حنا بي ا ك بي ك كخصنا اول حاجه نلقاو بعدا الضلع ا ك. علاش؟ باش نعرفو الا بغينا نطبقو فيثاغورس بالحق. اما الا كنا غندوزو بالحساب المثلثي بلا ما نديرو هاد الطريقه كامله، شنو غندير الا بغيت نحسب الحساب المثلثي؟ هاد بي ا ك اش كيتعتبر؟ هاد بي ك شنو كيتعتبر؟ بي ك يكون هو الضلع المحاذي للزاويه بي. هاد بي ك اش كيتعتبر؟ الضلع المحاذي. ما يبقاش الوتر اللي كتعرف قبيلات، دابا تغير المثلث قائم الزاويه هنا في ك. اذا غيولي هذا هو الضلع المحاذي هو بي ك. غادي يولي ضلع محاذي للزاويه بي. وحنا لقينا في السؤال اللي من قبل لقينا الزاويه بي، لقينا الكوس ديال الزاويه بي. اش كاين؟ لان الضلع المحاذي مرتبط بالكوس كوسينوس. إذا لدينا ماذا؟ كوس بي. هنا في هذا المثلث الصغير هذا كوس بي كيساوي بي ك على أ بي. بي ك على بي أ. حنا كنقلبو على بي ك. بي ك يساوي بي أ عامل كوس بي. كندير جداء الطرفين كيساوي جداء الوسطين. هنا بحال عندك واحد. اتفقنا؟ اللي كتساوي بي ا اللي هي ا بي هي 3. والكوس بي لقينا قبل هي ماذا؟ هي 3 على 4. 3 على 4 اللي هي 9 على 4. إذا كنكون حصلت على بي ك. دابا بغينا نلقاو الطونجون ديال الزاوية أ. طونجون ديال الزاوية أ. ها الزاوية أ هي هذه. اش كتساوي طونجون الزاوية أ؟ الزاوية أ بغينا الطونجون ديالها. عندنا حنا كنعرفو يمكننا نعرفو هذا شحال كيساوي ياك، لأن الطونجون هو الضلع المقابل على الضلع المحاذي. ويمكننا نعرفو هذا كذلك عن طريق فيثاغورس المباشرة، ولا نستعملو الخاصية ديال السينوس ديال بي، لأن هو الضلع المقابل للسينوس. هو الضلع المقابل للسينوس. عندكم جوج طرق، هي تستعمل هنا فيثاغورس ولقاو أكا، ثم لقاو دي كا عن طريق الفرق ديال بي دي ناقص
بيكا، ولا نستعملو حساب المثلثي فيهم كاملين ونوصلوا للنتيجة. حنا نختاروا الطريقة اللي بغينا نديروها. لدينا عندنا طونجونس الزاوية أ أو بي أكا كيساوي الضلع المقابل اللي هو ديكا على الوتر اللي هو أدي. السماح ماشي الوتر وإنما الضلع المحاذي اللي هو أكا، ديكا على أكا. إذا الطونجونس ديال بي أكا كيساوي ديكا على أكا، ديكا قلنا هو ماذا؟ هو بي دي ناقص ماذا؟ بيكا، والدي بي كامل ناقص هذا. وأكا غادي يكون استعملت فيه فيتاغورس المباشرة. شنو غادي يعطينا؟ هو جذر مربع ماذا؟ أ بي أس 2 ناقص بيكا أس 2. لاحظوا كنستعمل غير المعطيات اللي عندي متوفرة. هذه درت لها فيتاغورس. علاش؟ لأن عندي هنايا أ بي أس 2 كتساوي ماذا؟ بيكا أس 2 زائد أكا أس 2. إذا أكا أس 2 كتساوي أ بي أس 2 ناقص بيكا أس 2 على حسب فيتاغورس المباشرة اللي غتعطينا سيدي بي دي ناقص بيكا. بي دي كتساوي 4 ناقص بيكا اللي هي 9 على 4 على جذر مربع أ بي هي 3 مننساش الأس 2 ناقص أو زائد ناقص هي بي أ بي أس 2 ناقص بيكا أس 2. بيكا لقينا تا هي 9 على 4 أس 2 كتساوي 4 في 4 16 ناقص 9 على 4. كلشي على جذر مربع 9 ناقص 81 على 16. غادي نسمو الحساب هنا. اللي هي إذا الطونجونت بي أكا كتساوي 16 ناقص 9 هي 7 على 4. هنا 9 و 16 9 و 16 نوحد المقام 9 6 3 أو 9 6 54 9 1 9 و 5 14 ناقص 81 على 16 كتساوي 7 على 4. كلشي على جذر مربع خلاص هنا 16. 4 ناقص 1 3 14 ناقص 8 6 0 هي 63. هنا 16 هي 7 على 4. كلشي على جذر 9 في 7 هي 63 على جذر 16 اللي هي 4. غنضربو في مقلوب الكسر يعني غنضرب في 4 ونقسم على جذر 9 في 7 في 4 مع 4 تبقى 7 على 3 جذر 7. هادي غادي نردها جذر 7 أس 2 على 3 جذر 7. كتمشي واحد جذر 7 مع جذر 7 هادي لتحت غتبقى جذر 7 على 3. يكون هذا هو الطونجونت بي أكا. واخا نرجع لديك فيتاغورس. غنفتح واحد المعكوفة هنا ونفتحو واحد المعكوفة أو واحد القوس باش نعرفو منين جاتنا هاد أ بي أس 2. لاحظوا معايا تما عندنا أ كا بي
مثلث قائم الزاوية في ك، متفقين؟ إذا الوتر اللي هو أ بي أس 2 زائد تساوي أك أس 2 زائد بي ك أس 2. حنا كنقلبو على أك لأن هي اللي عندنا هنا. أك أس 2 كتساوي أ بي أس 2 ناقص بي ك أس 2، يعني أن أك أس 2 كتساوي جذر مربع. لاحظوا بليتو أك وحدها حيدنا الأس 2 كتساوي جذر مربع أ بي أس 2 ناقص بي ك أس 2. إذا من هنا جات هذه، من هنا جات. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.